بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جماعة الخير، السلام عليكم. إن شاء الله تكونوا في أتم الصحة والعافية. عندي اقتراح خصوصا نوجهه لأصحاب قنوات المتخصصة في التغريد. نظرا يعني شفنا خونا الأول وخونا الثاني وخونا الثالث لطالما حكاو وزادوا وعمقوا في التغريد وديما داخلين في حيط. يعني سبحان الله ان واحد ربي في الانسان اللي ما يتعادش واش صرا الخوتو يعاود يديروا لا ميم شوز. ديما الفخه هي اللي عاود يطيح فيها. والرسول عليه الصلاه والسلام يقول هلك المتنطعون جماعة الخير هما الناس اللي تتعصب. ديما رانا نشوفوا فيهم يهدر شهر شهرين ومن بعد يدخل في الحيط ومن بعد يولي في الدواس ديما مع الناس. الور كو الهواية ماشي هذه هي. على الأقل نورمالمون سي المومون، ولو أننا رطار على كل حال. رطار موصف يعني بون مومون. جميع انسان او يقول نعرف شون وانا متخصص في التغريد هذا ولا التغريد هذا ولا التغريد هذا. الحاجه الاولى كي تحب تعلم خوتك وتوري لخوتك تعلمهم بالنوطه، ما تعلموش بشون. ديكورتيكيه، فصلوا بالنوطه وحط هذه النوطه فلانيه، هذه النوطه فلانيه، وهكا اللي راح يتعلموا الناس. ماشي دوك الله يبارك كاين لي مويان والحمد لله، وكاين الاخوان الله يباركهم يقولوا نفقهوا في الشون حنايا. شارك معاهم وكي تثبت الصحه وتتفقوا على الحاجه تباك تنجم دير الديوان تاع كل تغريد. اما باش نقعد نحكي لها الله يبارك كامل فولكم طياب وديما تدخلون كونفلي وتولي، وهذه ماهيش من اخلاق تاع الاسلام ولا المسلمين. جماعه الخير سمحوا لي، هذه ما راهي لحقنا الامور في هذه الهوايه ما لحقوها لا العجم لا المشركين لا الكفار لا العياذ بالله. على كل حال سي المومون باش الانسان يفطن. الله ان شاء الله ربي يهدينا اجمعين. والتغريد هذا يا جماعه الخير او التغريد تاع طير، التغريد تاع طير ماشي تاع انسان. عشان يسمع في ناس هذا التغريد تاعي، ما هذا التغريد تاعي، ولا لا هذا التغريد تاع الفلان. هل هذا الانسان كان صاوش غناه ولا هو اللي خدموه حطوا في عقل المقنين ولا ما فهمونا برك. هذا تغريد ديال طير وهذا باتريمون تاع البلاد باش يكون في علمكم. اما كي تجي صحاب الشون ما صحاب الشون اللي يعرفوه احنا ما نعرفوه. بكري كانت عندهم ودن، دوك ما عندناش ودنين. تما عندنا احنا في بلاصه الودن هذه مناطق كيفاه. درجه الاستقطاب ديال الدبدبات الصوتيه تبدلت ماشي كيما تاع. شوفوا جماعه الخير، زمان كانوا المقانن صح، المقانن كانوا كي زرزور الله يبارك، وكان فيهم المقنين الشارف، والشارف هو اللي معروف بالفصاحه. علاش؟ طير قد ما يكبر قد ما يتقل غناه. سي نورمال يقول لك سمعنا على الاقل الانسان ما كانش واعي وما على بالش راهو يدير، يدخل للغابه شغل تيرميناتور يكسترميني كاع لي زيسباس اللي فيها. مجميع طير يغني نحيه نديه بال20 بال30 بال60، وهذه هي الريزلطه. ولينا عايشين في الذكريات. كان عندي جدي بصح مات، يعني اللي هو تاع هذا الوقت يسمع برك. كانوا عندنا مقانن يديروا كذا، وكانوا عندنا مقانن يديروا كذا، وكانوا عندنا مقانن وكذا.
ولكن ما شافوا ما حتى شون ولاو يعزوا فيه، ولا وكأنه شغل راح يفيدك في عذاب القبر ولا ما نعرف انا كيفاه. ما يخفى لكمش جماعة الخير، رأيي شخصية، ولو أني نقدر من جميع إنسان صغير كبير مهما كانت الصفة ديالو، ولكن أنه هذا من الجهل والتخلف اللي كان عايشينه الجزائريين في هذاك الوقت للإنسان الحق، وما زال اليومنا هذا كيما زلنا تشوفوا السيرة والفردورة والموانو يتباعوا في السوق. المآل تعاد الهواية. ربي يهدينا على كل حال. ما فيها والو دوك شون يعجبني على الأقل نزكي هاد الشيء اللي ديتو من الغابة اللي ماهيش تاعي، اللي راه يحق كاع الجزائريين. نزكي من الشيء اللي ديتو من هاد الغابة، على الأقل نخلي شون مورايا، نخرج بحاجة حلوة. نحب هاد شون نسير رسخو ماشي نخبيه ندفنو معايا. درت غلطة، ديت واش ديت من الغابة وما خليتش فيها اللي باتت باش يتعلم الطير اللي مازال في الغابة. حتى دوك ما ريزلطا ما عندناش، ما كاش لي نوتي لي باساد لي ديسبارا وربي عالم بهم. هذا كامل على الناس اللي ما كانش تقنع. والهواية هذه مهما كانت الهواية ما هيش خدمة. شحال من واحد كان لاباس به خدام في شركة لاباس به وغراتو الهواية، كسوا في الصيادة تاع الحوت، كسوا في الصيادة تاع الحيوان. لكن هاد الصيادة تعطيك ونهار تنحي لك ولا تضحى بلا كي القفة بلا يدين. إذا ماشي الإنسان يفرط في الصح ويتبع شيء اللي ماهوش دايم. إذا جماعة الخير ماذا بينا نشوفوكم متفاهمين، وكل واحد يفري شون اللي يعقل عليه مليح بالنوطة وبالباسادة حتى نطلع الديوان متفق عليه كامل. دوك ما كان ما عنديش اشكال الانسان يعرف شون. قال انا شون اللي يعجبني نقولوا بار اكزومبل انا يعجبني تدميت، هيا نسي نفريه ونشاركوا مع الجماعة ونتناقشوا في الامور اللي مختلفين فيها، وعلى الاقل نضحاو نخرجوا باذن الله بنتيجه مليحه والرسخ والتغريد، وكونوا على الاقل خلينا بصمه في هذا الطير اللي نهواه. هذا رايي الشخصي يا جماعه الخير. بالنسبه للتلقام وشون خير من شون كذا، هذه قالها واحد البولوع قديم على كل حال، والناس كاع على بالها باللي خلى البصمه ديالو. مدعو عمي حماضي الله يذكره على خير قال انه لي كوي لي كولور سان سو ديسكوت با، وفعلا دوك انا كي نحب نسمع تال شون في داري ماشي انسان يجي يفرض عليا، لا خاطش هاد شون خير من هذا، هادو اذواق وكل واحد يعرف واش يخرج عليه. اما باش نتنطعوا نلحقوا لدرجه هكذا رانا نخسروا غير في الهوايه. وهذا رايي الشخصي يا جماعه الخير، وسمحوا لنا ولا غلطنا معاكم. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم.